okay حبايبنا الكرام، مثل ما انتم شايفين يا اساطير، عم نعرفوا جميعا انه في بلعبة Free Fire الكنز السوداء، تمام؟ بس اليوم يا حبايبنا، اليوم رح نشوف مع بعض يا اساطير، مثل ما انتم شايفين لسه عنا اليوم الشباب الكنزة البيضاء، بيض الله وجهكم. قول لي حبيبي، والله حبايبنا الكرام، طبعا ما لازم تنقال هالكلمة معلم. المهم حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. جددت المقطع شيء يا اساطير، بس قبل كل شيء معلم خلينا نحط، طب بالكم خلونا نحط هالسماعات هيك على رواق هيك، okay، لندخل نشوف. okay باللوز يا اساطير، التيشيرت البيضاء حبايبنا الكرام، white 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 well، ما اعرف معلم، white well. okay حبيبي والله. so حبايبي، قبل ما نبلش باي شيء شب بدي اياك تصبر شوي. okay، صح سحوركم، صح فطوركم، لوز اللوز، يومكم سعيد. حط لنا like اذا مش حاطط، وانزل تحت اشترك اذا مش مشترك. okay حبايبي الكرام، اليوم عندنا هالعجله الشباب الجديدة، تمام؟ يعني شاب ركزوا لي معنا، ركز معنا اليوم. وين هي؟ عاملين شباب تخفيض 40% حبيبي والله، 40% معلم. شكرا كثير لكم جارينا. خلينا نشوف حظنا معلم، let's go. تمانو بلش اول لفه. اي بيضة. لا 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 شاب، انا بعرف حظي معلم، انا بعرف حظي. هي بالعجله شاب لازم نستنى لل top لل100 عشان يطلع لنا التيشيرت هذا معلم. والله شاب ما يفهم شو القصة معلم، يعني الفترة الاخيرة عم يحطوا لنا كثير هيك احداث شاب هيك، يعني عجلات، مو عجل، عجلات شو يعني، هيك ماكينات هيك اشكالهم. خلينا نشوف الثلجه البيضاء شباب، متحمس كثير اجربها معلم على الراس الساكورا شباب، بدي اشوف شكلها معلم. طبعا شفت السوداء مع راس ساكورا مع ال skin اللي شايفينه. okay بس انا اشوف البيضة معلم شو راح يكون شكلها. حبيبي طبعا هي شباب مرة شوف نزلت من زمان بس غير ال server قلت لكم عليها مقطع، بس هلا معلم حبيبي والله هات نشوف هون معلم حظنا. let's go. بيضة بيضة، انا بعرف شباب لازم اطول للحظ 100، انا متاكد. اوه في هون اثنين اصفر، معقول حصلت عليها؟ really nigga؟ نروح والله بيض. اوه والله في حقيبة حلوة شباب، في حاطين حقيبات والله، في ثلج، ما شفت الاشياء في هون. سيارة هون وفي حقيبة هون، والله في حلوات شغلات شغلات ما يشبهن شيء. okay روح هات نشوف حظنا شباب، نشوف التيشيرت الابيض. معلم طلع لي، طلع لي، اوه والله طلع لي معلم من شلون هيك؟ كم كان الحظ تبعي شباب؟ كم كان ال lucky هون يا شباب؟ والله مستغرب يا اخي. okay معلم، okay هيك تمام التمام يا جميل. هون عندنا تيشيرت ابيض حبايبي، اسود اسود ابيض عفوا. رح نشوف العلم الابيض معلم، لازم هلا معلم نعمل تحويله معلم من الابيض لل من الاسود هيك نظبط الوضع، نلبس شيء ابيض معلم. يا سلام والله الصراحة يا شباب شيء باللوز. لا والله ما راح نغير شيء، راح نخليه مثل هيك وراح ندخل game معلم solo squad. let's go man لنشوف الاوضاع. طبعا كده كده ما تدخل ranked يا زلمة، ranked شو يا زلمة، ندخل وحده هيك، ندخل وحده هيك كلاسيك معلم. let's go. okay يا حلوين، الكنزة البيضاء يا شباب. oh my god man، تمام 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 تمام. والله شباب هالكنزة يعني الصراحة تغيير حلو معلم. والله شباب اذا بنزلوها كمان الوان ثانية شباب عن جد شكل حلو معلم، بس ما فهمت شيء يا اخي. الدنيا يعني ما بفهم ما بفهم على مرات شباب، يعني شيء غريب عجيب. يعني الدنيا يعني بصراحة حتصير صيف، يعني وبحطونا اشياء كنزة المعلم شتوية. شو هذا عم يهز؟ هز حبيبي، هز هز هز، لا اقول لك هز هز حاجي، هز هز، شو عم يهز هذا معلم حبيبي والله. let's go نشوف ال game شباب، شوف حظنا معلم. متت متت ما متت، بشوفكم بنكمل. okay شباب متحمس، خلينا تعرفوا ننزل، خلينا ننزل في ال Peak، ننزل هون، طالما ننزل في ال Peak معلم لنشوف الاوضاع معلم، كيف الاوضاع على ال Peak. خلنا زمان ما نازلين Peak، من شوي نزلت بس حبيبي والله. okay انزل يا جميل، let's go. شباب يعني دائما معلم ممكن ندخل تدريب ما تدريب، والله خلينا ندخل نلعب شي game معلم، حتى لو كلاسيك بس معلم يعني، بس اهم شيء المشاركة حبيبي والله. انزل تحت هات نشوف. صراحة شباب ما بعرف كم كلفتني هالكنزه. okay اكتبوها بالتعليقات. ظهر ما يعني كان معي يمكن ضربت ثلاث مرات، يمكن ثلاث مرات ولا اربع مرات، 10 لفات 250 جوهره، يعني يمكن 1000 جوهره كلفتني. ولا يا baby. اوه MP 40، تعال هون يا جميل على اللوبي. هذا عنده box، يهديك ربي يهديك ربي يهديك ربي. طب ليش ما تضرب هذاك يا زلمة؟ موت زلمة. يا اخي كم واحد؟ كانوا squad كامل يا حرام. okay محاولة ثانية يا شباب. okay second محاولة معلم، نشوف وضع معنا. على القليل نجيب كم kill ات حلوة يا اخي. بس سبحان الله شباب، شفتوا بعينكم، جيت من هون واحد، من هون واحد، من هون واحد، ونزلت اثنين بس هجموا علي حبيبي والله. okay okay هالمرة شباب محاولة ثانية يا صديقي، خلينا ننزل معلم نشوف. okay solo squad. okay لازم نطلع من peak حيين. هدف شباب هذا هاي المحاولة انه نطلع من peak حيين. تمام let's go يلا. okay ننزل معلم، ما بعرف اذا نزلت حلوة معلم، بس باين عليها بيض. والله في سلاح هونيك، ما شفت السلاح بيلمع، شكله سلاح. اوه shotgun هذا ولا شو؟ shotgun؟ لا مو shotgun، shotgun لا مو shotgun. قول لي معلم معبيين، قول لي تعال هون. والله شباب صراحة حلوة هالكنزة. يلا شباب يا اخي حبينا نعملكم غير شوي، نلعب شوي جلد شباب، فرجيكم مهاراتنا بالجلد شباب. اللي ما بيعرف، ما بيعرف انه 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 ولا شيء. تعال هون، في واحد هون، قول لي. لا واحد هون، هون هاي. مين قاعد بضرب يا زلمة هون؟ يا زلمة والله ما فهمت شو عم بيصير هون. روح finish. sorry حاسس انه صوت اللعبة معلم واطي شوي. هيك تمام. سرقة kill على رواق شباب. okay يلا نطلع من ال peak حيين معلم. ايه لا علقت. قول لي shotgun shotgun والله اصفر. قول لي okay معلم، وين البني ادمين؟ السلام عليكم. نشوف يلا شباب محاولة number 2 ولا شو معلم؟ رح نفوز هاي ولا لا؟ موت. لا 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 يا لا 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 معلم. okay شباب، okay معلم، امور امور والله شاف لعب شغال. okay تعال هون، هات عم يتيم اخونا معلم، عم يتيم هذا حبيبي، عم يتيم اخونا معلم، خليه يتيم والله راح يغدرني معلم، حاسس راح يغدرني يا اخي. بتعتقدون راح يغدرني ولا لا معلم؟ اكتبوها بالتعليقات. يلا اهلين اهلين اهلين، اعطيه قلب والله انت مع ما راح اكمل المقطع اكثر من هيك شباب، لانه كانت نهاية no comment حبيبي والله. اعطينا له ال like وال share وال partage، لا تنسونا بلايكاتكم حبايبنا، نشوفكم على خير، سلام عليكم. رايح سلامات سلامات.